البنات، بعد ما درت الكيك تبرد، خليتها في الفريجيدار تبرد. هنا نروحوا نخدموا الكاناج. عندي هنا كاس حليب وثلاث مغارف crème chantilly. هنا ما عنديش crème fraîche، رايحة نبدلها بكاس حليب و crème chantilly. واش ندير؟ ندير كاس تاع الحليب، بسم الله، مع ثلاث مغارف تاع crème chantilly، نديرهم يغلوا على النار حتى يغلي، ومن بعد نضيفوا الشوكولا. انا هنا ذوبت شوكولا دادا فيجيكاو هذه بالحليب. Voilà، بعد ما ذاب ال crème chantilly والحليب ها مغلاو، عندي هنا شوكولا كنت ذوبتها وحدها، déjà حكمت روحها. نجيب récipient واحدة اخرى، بسم الله، نفرغ هذيك الشوكولا هنا. نضيف الحليب وال crème chantilly، بسم الله، ومن الاخير نضيف المغرف الكبيرة تاع الزبدة. ها نزيد المغرف تاع الزبدة، وبعد نغطيها ب papier cellophane. نحاول اني ال papier نلحقو كاع في الجوانب ونضغط عليها ونخليها تبرد من 2 سوايع 3 سوايع. نديرها في الفريجيدار ونطلع معاكم crème chantilly. بعد ما درت الكاناج يبرد باش نعاود نضربو مرة واحدة اخرى. هنا عندي زوج كيسان، عفوا كاس ونص تاع ماء بارد، لازم يكون بارد بارد. فضلت اني ما نديرش الحليب parce que راني درت la crème fraîche، يعني بديل la crème fraîche تاع الشونتيي والحليب درتو في الكاناج. هنا درت الماء احسن، مع كاس شونتيي مع زوج مغارف كبار flan vanille مع زوج مغارف كاكاو. كاكاو لازم يكون مر، ما لازمش يكون حلو، خاطر ال crème chantilly حلوة والشوكولا حلوة. نحط ال crème chantilly، الكاس الاول تاع الماء، الكاكاو وال flan، ونزيد نص كاس ماء بارد. نطلع المكونات. Voilà، بعد ما طلعت ال crème chantilly، شوفي ها تضاعف الحجم تاعها. عندي الكيك تاعي نحى من ال papier cellophane. لازم الكيك تخليها تبرد ياسر هاك باش تعاونك في الخدمة. نحاول نقطعها على ثلاث طبقات. عينك ميزانك، بسم الله. نحاول نطراسيها الخطرة الاولى هاك، طراس خفيف برك باش تقعدي تتبعي فيه كي تكوني تقطعي. هاني لحقت للنهاية تاع الطراس، ها وين. ومن بعد نبدا ندخل الموس بالعقل. على ذاك لازم تخليها تبات وتبرد ياسر، كي تكوني تقطعي فيها راح تتقطع لك facilement. ها شوفي هاي خفيفة. ها الطبقة تحبي ترقيها تحبي. Voilà، دركا نروحوا لعملية المونتاج التغليف. نجيب la crème، عفوا، نجيب الغاناش تاع الشوكولا، رايحة نضربو. بعد ما برد الغاناش تاعي، شوفي، ها هو برد مليح. شوفي واش ندير، نعاود نضربو بال batteur. نضربوه حتى يتضاعف شوية، يولي كيما الكريمه. واش ندير؟ نجيب crème chantilly، ها هي وين، ندخل الخليط تاع الغاناج في ال crème chantilly اللي كنت حضرته معكم قبيل. بسم الله. شوفي هنا نحط بشوية وندخل الخليط، ندخلوه مع بعض. بسم الله. voilà البنات، ها هاني طلعتها كامل مع بعض. شوفوا كيفاش ولا القوام تاعها. ها voilà la crème تاعي درتها في les poches هنا، وجدتها، خليت وحده secours ما حبيتش نثقبها منها. وهنا عندي حليب درت له كراميل، نكهته بالكراميل. هاد la sauce حاله بنينه، نزيد برك لانه الكراميل يمشي مع الشوكولا. ندير شغل ماشي القاعده، ندير الفوقانيه، السطح تاع الكيك هو اللي نديرو من تحت. واش ندير؟ نحساسو، نحط شوية كريم هنا باش نفيكسي الكيك باش ما تتحركليش. ونحط cerceau، ومن بعد نحكم الصوص كراميل والحليب، نشرب شوية الكيك. بسم الله. ما تشربيهاش بزاف، خطره خفيفة. نظن اني وضحت لكم على قد ما نقدر ان شاء الله. ندير la crème montée هذه، التزيين تحبي تزيدي الموز كما نقولوا حنا، ال banane، les fruits اللي عندك. انا عندي هنا حلقوم هنا ملون، ندير ومن بعد نحط الطبقة الثانية. نزيد نفرش la crème، هنا la poche تاعك دائما ديري لها عفسه هنايا، خيط ولا اللي عندك، ولا هذاك المساك spécial تاع شده تاع la poche باش تعاونك في الخدمة اكثر. ها شوفي، نعاود ندير الحلقة ونكمل الطبقات، ومن بعد نعاود ندخلها تبرد تحكم روحها، وندير لها التغليف هذاك. نكمل السطح، ندير فيه la crème، نمشي كاع على الاطراف، وندخلو يبرد على الاقل 2 سوايع 3، ونعاود نمونطيها من الفوق. لازم la crème تبرد هاك باش تسهل لي العملية كي نكون نليسي فيها. لازم نليسي السطح ونخليه يبرد. voilà بعد ما درت الكيك تاعي يبرد باش نعاود نمونتيه قدامكم. هنايا راح ندير هذاك ال glaçage الذهبي، normalement راكم شايفينه في les cakes تاع design و layer cake. هذاك ال glaçage اللي يجي في الاطراف، كيما موالفين نديرو هذاك ال ganache فوق الكيك. هذه الخطرة راح نديروه ذهبي. عندي هذا ال produit تاع امل، ها هو وين يدير ب25,000، مش كيما تاع 10,000. هذا راه spécial تاع les cakes تاع ال glaçage. عندي هنا l'extrait تاع اللوز يتباع بال quantité 10,000 ثاني، وعندي sucre glace. وهنا راح ندير في الكاس باش ما نضيعش في الاطراف. لو كان ديريه في حاجة كبيرة من الاحسن ديري في حاجة صغيره. واش ندير هنا؟ ندير السكر glace مغرف، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمس مغارف صغار. نحكم ال brillant هذا nacré، راه قاصح ياسر، درت ها على راس المغرف، وإلا خصني نزيد معليش. ندير هنا l'extrait تاع اللوز، بسم الله، ونخلط. وكل ما نسحق نزيده. من الاحسن انك l'extrait تاع اللوز، لانه بالقارص مش راح يخرج لك، بالمزهر مش راح يخرج لك، في الشوكولا مش راح يخرج لك. l'extrait تاع اللوز، تاع la vanille، تاع القارص، l'extrait ماشي القارص، باش يعطيك هذاك اللون. هنا لا خصني نزيد. هنا نزيد شوية brillant. من الاحسن هذا ال brillant ماشي تاع 10,000 هذاك. نبقى نخلط حتى ندخل هذوك المكونات. voilà البنات، شوفوا ها راكي كل ما تخليه يريح. انا دوكا نخليه كيما هو حتى نكمل الكيك تاعي، puisque علاه كل ما يقعد مع المزيج تاع l'extrait تاع اللوز راح يزيد يولي اكثر بال doré. هنا راه يبان لك شوية نحاسي، بصح راه ما راهش نحاسي. بنات بعد ما بردت الكيك تاعنا، هاهي باردة ياسر. دوك نحي هذا ال cerceau، نحو بالعقل برك، بسم الله، باش نزين la tarte. بسم الله. واش ندير؟ عندي هنا هذا le disque، هذا خدمته كارطون برك، درت هنا ورق الزبدة ال papier cuisson، درت الزبدة من التحت ودرت على القيس تاع هذا. انا رايحة نديرو هنا برك باش السطح هذايا ما يكونليش شغل ماهوش مسقم. رايحة ندير الحواف تكون لاباس بها، مش كيما نقولوا مسقمه 100%، بصح quand même. هاك نزير شوية برك. هنايا la crème تاعي، la crème montée، راح نمشيها على الجين، عفوا، على الكيك. ما مشيت la crème montée على الكيك. هنا عندي انتي ديري اي حاجة. هذا عندي انا هذاك le moule تاع transparent، des fois كي تكسروا الاخر عندهم الحواف تاعهم ملاح، تقدري تليسي بيها مثلا المسطره، اي حاجة تقدري تليسي بيها. l'essentiel هذه تكون لازم عندك، خاطر راح تساعدك كي تكوني تخدمي بالكيك تاعك. واش ندير؟ راح نجرب لك بالمسطره تشوفي. بسم الله. دائما تميلي يدك وتبداي تمشي باش تليسيها، وكل ما يخرج الفراغ هنا رايحة تعمريها ب la crème. شوفي ها، وتعمري هذوك الفراغات. تتوقعوا انه نليسيها بهذه؟ شوفوا هاي جاية مطاطيه باش تعاونك في الخدمة كي تعوجي يدك، ها باش تليسيلك مليح. نحاول اني نوفر لكم حوايج بسيطة باش تقدري ديري الكيك تاعك، تفرحي ولادك. فرحي الزوج تاعك، باباك، ماماك، خوك، ابسط الاشياء عندك في الدار. واش ندير؟ نعاود نرجعها للفريجيدار تبرد، ونعاود نحي لها هذا le disque، ونعاود نسقم السطح تاعها فقط. نحي هذا le disque، شوفوا قعد لي هنا ال papier cuisson، راح نحو بالعقل. بسم الله. ها وين هنا عندي ماء سخون وموس، درت الموس في الماء سخون، رايحة نسقم هاد الحواف. بسم الله. Voilà حبوباتي، surprise اليوم l'anniversaire تاع جوجو. كل عام وهي بخير، ربي يطول في عمرها ان شاء الله، وتكون مصالحين يا ربي. بما انه كل عام ندير لها عيد ميلاد، هاد الخطرة درت لها كيك برك وشريت لها un cadeau وخلاص. هنايا عندي هاد التزيين، عندي اليوم غفلت 4 سنين، ربي يحفظها ان شاء الله. عندي هنا شوية شوكولا، عندي بابيون، وهنايا هذاك ال glaçage ال doré اللي درته معاكم، شوفوا اهو حماق في اللون. هنا هاد البابيون لونتهم بال nacré هذاك ال doré. نروحوا للتزيين. شوفوا هذاك le glaçage اللي درته ال doré كي ريح زاد عطاه هذاك اللون تاعو ال doré. شوفي هنا درتو في هاد la poche صغيرة، راح ندير في الاطراف برك. شوفي ها، بسم الله. التزيين يبقى اختياري. Voilà هنا عندي chocolat ganache chocolat، نحيته من الاول ما خلطوش مع crème chantilly. رايحة ندير des fleurs برك simples. للتزيين عندي numéro تاع 4. التزيين يبقى اختياري. عندي هذا الشموع، عفوا، Voilà حبوباتي، بعد ما كملت الكيك تاعي ها هي وين زينتها بهذوك ال papillons. Cake simple. كل عام وهي بخير، ان شاء الله تنال اعجابكم. الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامة.